انا عبد الله، وكان ندير التكذيب ديال اقوال الاخ ديالي. الاخ ديالي لا عليا واحد الباطل اتهمني به، وانا هادشي كامل ما كيد منه حتى شي حاجه. ديما كيهددني وكيقول لي راه غندير لك واحد القالب اللي ما عمرك طلع منه، كيهددني بالحبس وبالقتل. قال ليهم راه اغتصب ليا بنتي ودار وفعل وترك، هادشي كامل كذوب. حنا ما عندناش شي علاقه، حنا مخاصمين على الاثم، ما كنهضر لا معاه لا مع بنته لا والو. هو مسخوط مع مو، ديما كيهددها وديما كيجي يقول لها داك الدري اللي معني بيه انا راه غادي ندخلو لك الحبس ونخليك تموتي. علاقته مع الارث ما كنهضروش، الارث داكشي اللي خلى المرحوم هو اللي غادي يتقسم، مخلي الاراضي فقط. انا بريء في هادشي، انا بريء في هادشي. خويا باغي نتابعو انايا حيت شوهني، والناس اللي كيعرفوني والاهل وكليان ديالي، انا كندير حلاق شوهني بزاف. انا باغي نتابعو، انا ما باغيش نتنازل على هادي. شوهني مع الناس اللي كنعرف، مع والديا، مع خوتي، مع نسابي، مع اي واحد كنعرفو شوهني معاه. بد انا هي امهم، ام هذا وام الاخر، ما فيهم خلاف. ولا كان مات باه 4 5 سنين هذه، باش مات ما نشوفش من عند الباكي قال لي نصبن بها الوصف. والدار حدا الدار ما يعرفني، في كسوة ولا في صباطة، غير هذا بغى يقتلني لي حيت رافني في الدياليز وباركة في الدار معاه، ناكل ونشرب انا وياه اللي قسمها لينا الله، حتى نوت معانا هاد العافية. ولا كان هو مسخوط معايا من اوله، من اوله مسخوط معايا. واليوم امر الله وامركم، فديو لي قضيه ما يبدي والدي راه غادي يرزي لي وليدي، وعدو بنت وولد ولا مره انا خليتها في الدار. هذه تهمه كبيره وليدي، هذه تهمه كبيره، وخسرت ليه النور ديالو، وما يدير عارف حد، ما يمشي عند حد، من حانوت للدار من حانوت البيت ما يجمع. والجامع قدامي لا خطاه الجامع يصلي ويجي، والامر امركم قلت ليك ضيو لي قديمي راه غادي يقتل لي وليدي. ما ندويش، ما ندويش معاه، ما ندويش، اش ندوي فيه؟ واش باغي يقتل لي كبتي وندوي معاه؟ تا هو كبتي. ولا كان خرج شوف حاشا وليدي وحاشا الطرب اللي تمشي عليه، دفل الدفله غادي تردها؟ ما تردهاش ياك، ما ترجعش. وراك هذا هو مثال تانا، خرج خرج العيب صافي بربي وكلمتك العزيزة، تعفات عليا في الأرض وتمشي فوق مني. الصلح ما يكونش معاه، الصلح ما يكونش معاه. مت ما يقلبش على وجهي، ما يرفدش ليا نعشي، وأنا غادي رزيني في ولدي. عاد وليد وبني قلت لك كل مرة أنا خليتها في الدار. يا بني صغيرة يا وليدي، تالفة في خنون تاع حاجة، تالفة في خنون. ما هي قال عزبة، ما هي قال كبيرة، ما هي كون عقل لم جمعة. ادري ليا يا الله فاطمه همها ابدا، ديتي ما تسير في ديتي، وقلت لك هو غادي يقتل لي الكبده ابدا. انت كتشوف راني مساجيت من السبيطار، وغديدو غديدو ركبوني الكلاوي بغديدو ندير الدياليس بغديدو، ها العينين عمى والدار حدا الدار، وما يعرفنيش بين جوج دومات لخطاني هذا.